اكثر الناس اللي عندهم online business يعملوا في غلطه كبيرة في تسعير منتوجاتهم. يغزر للمنافس نتاعو بقداش يبيع ويحط نفس السوم بالضبط، والحاجة هذه ما في بالوش بها اما تقتله في مربوح. وقت تعمل هكايا قاعد تتجاهل في التكاليف نتاعك وخاصة القيمة اللي تقدم فيها، وتنجم تكون قاعد تبيع بالخساره و même pas في بالك. ابل ما تتبعش سامسونج في الاسوام نتاعها، يحطوا اسوامهم basées على القيمة اللي يعطيو فيها لل marché. فما دراسة ورات اللي 72% من الناس يقارنوا الاسوام قبل ما يختاروا. اما بما انك تحط الاسوام نتاعك basées على القيمة اللي تعطي فيها ال marché، باش تخلي العميل يغزر له من الجهة هذيك وباش تخرج من المنافسة على السعر جمله. ودراسة اخرى ورات اللي الشركات اللي تبيع بانيه السوم نتاعها على القيمة اللي تعطي فيها عندها 30% اكثر نسبه رضا من العملاء نتاعها، par rapport شكون؟ par rapport الشركات الاخرى اللي تتنافس كان على السعر. وكانك من الناس اللي تعمل follow basé على ال valeur اللي تاخذها من الفيديو، ان شاء الله خذيت شوية valeur من الفيديو هذيا وتعمل follow ونتقابلوا في الفيديو الجاي.